مرحبا بكم، أهلا وسهلا في زاد كلاس روم. هذه إبيزود وإلى بلاي ليست جديدة باش نشوفوا فيها إن شاء الله الأناليز ماتيماتيك. وقت اللي نحكيو على الأناليز ماتيماتيك أول ما يجي لبالنا هو ليتيد دو فونكسيون. باهي، في ليتيد دو فونكسيون باش نبداو بشوية بشوية بالنسبة للعباد ولا ليزيتيديون اللي عندهم إشكالية في فهمان الماتيماتيك اناليز ولا ليتيود دو فونكسيون، باش نحاولوا نبسطوا الحاجات الكل دو تيل فاسون انه كل ايتيديون والا حتى يبدا النيفو نتاعو ضعيف على الاخر في المات ان شاء الله باش يتحسن في المات. خاطر جينيرالمون راهو اي واحد يقرا في الفاكولتي بيستحق الماتيماتيك باش تحق الاناليز، سينون باش يلقى روحو تعب على الاخر. دونك اول حاجه باش نفهم واش معناتها ان فونكسيون، وشنيا اليوتيليتي متاع الفونكسيون. كي نسمعو احنا اف دي اكس ولا جي دي اكس ولا اش دي اكس ولا معرفش شنيا اون فيت هذيك الفونكسيون، وشنو تصلح لنا ابار القرايه اللي نقري فيها، شنو تصلح لنا لبرا في حياتنا الخاصه في لافي بروفيسيونيل. باهي، هذه اول حاجه. ثاني حاجه باش نتعداو نشوفو شنو في ليتيد دو فونكسيون شنو نجمو نعملو. نجمو نشوفو الدومين دو ديفينيسيون، اش معناتها الدومين دو ديفينيسيون تاع ان فونكسيون، وشنو هما الساعة قبل كل شيء شنو هما لي فونكسيون الموجودين اللي نجمو نقراوهم ولا اللي قريناهم ولا اللي باش نقراوهم، وشنو الفورم تاع كل واحدة منهم. دونك فما اكزيستونس نتاع شاك فونكسيون، خاطر منجموش نقولو تو لي فونكسيون عندهم نفس الدومين دي ديفينيسيون ولا الدومين دي ديكزيستونس. اش معناتها ديكزيستونس؟ يعني انها تكون موجودة، تكون موجودة على لك اللاكس من الموان لانفيني حتى يكش البليس لانفيني بما فيها الأعداد النيجاتيف والزيرو لي نومبر بوزيتيف الكل. باهي، هذايا باش تشوفوه في الدومين دو ديفينيسيون. وباش نوريكم ديزاستيس انك اي فونكسيون قدامك تنجم تو سامبلومون تطلع لها دومين ديفينيسيون وتعمل له زادا ريبريزونطاسيون جرافيك. باهي، من بعد نشوفو الدومين دو ديفينيسيون باش نشوفو الكالكول دو ليميت. ليميت اللي برشا ديزيتيديون يوحلو في الكالكول دو ليميت دين فونكسيون. ان شاء الله باش نشوفو 4 ميثود، بلوتو 2 ميثود، تحفظوهم. ذوكم بطبيعة الحال باش ينجمو يحلولك ولا يطلعولك الليميت. 2 ميثود هكاهو. جيست خلينا نفهمو قبل لا نعرفو الليميت، جيست نفهمو شنوما لي فورم انديتيرميني وقداش من فورم انديتيرميني موجودة، وكل كا تاع فورم انديتيرميني كيفاش نخدملها الليميت نتاعها. دونك قلتلكم فما دو ميثود ساهلين على الاخر pour chercher ولا pour calculer une limite de d'une fonction. وش معناتها سا ليميت؟ خلينا نفهمو سا قبل كل شيء. علاش نعمل في ليميت نتاع فونكسيون اون بوان زيرو ولا في البلوس لانفيني ولا في الموان لانفيني؟ علاش؟ باهي، من بعد نشوفوا كيفاش نحسبوا الليميت والكالكيل نتاعها وكل شيء. دونك باش تعداو لا كونتينيتي، لا كونتينيتي دين فونكسيون. سو كوا كنقولوا ان فونكسيون كونتيني والا ماهيش كونتيني، شنو معناها، شنو الفرق وكيفاش دوا لو ريبريزونتي غرافيكمون. باهي، بعد نشوفوا الكونتينيتي باش نتعداو نشوفوا لا ديريفاسيون. دونك سيتي بارتي اسي لورد، فيها برشا متخدم، فيها برشا كونسونطراسيون في البارتي متاع ديريفي وكل كومون مونطري ان فونكسيون اي ديريفابل وش معناتها ان فونكسيون ديريفابل وعلاش احنا نعمل في الديريفي، علاش فونكسيون نعملوها في الديريفي، فاش قام، علاش، شنو الاوبجيكتيف، وعلاش زادا مرات نوصل نعملولها ديريفي سكوند. باهي، و وشنو السونس، اش معناها، علاش بالضبط نعمل في الديريفي، علاش، هذا كله باش نشوفوه ان شاء الله مع بعض. باهي، توت اون ريزون باش نبداو فونكسيون سامبل تبدا فيها ان سول فاريابل اللي هو اكس، ومن بعد on se prolonge ولا on se projette vers une fonction à deux variables اللي هما x و y. باهي، من بعد نشوفو ديريفي باش نعطيكم دي زاستيس كيفاش تطلع ديريفي نتاع اي فونكسيون كيك سوا ان سول فاريابل والا دو فاريابل.
باش نتعداو نشوفو البريميتيف اللي هو السونس الاوبوزي نتاع الديريفي، شنو العلاقة بينه وبين الديريفي، وكيفاش نحسبو البريميتيف، وشنو هما لي ريغل كومون ديتيرميني ان بريميتيف نتاع ان فونكسيون. هذا كله باش نشوفوه ان شاء الله. باهي من بعد لا خلطنا حسبنا البريميتيف، باش نشوفو كيفاش نحسبو الانتجرال، وعليش بالضبط نحسب بالانتجرال. علاش اكوا سا سير الانتجرال، فاش نستحقو باش نخدم بيه، علاش ما نخدمش بكالكيل سامبل، علاش انا نخدم بالانتجرال. وشنو الفرق ما بين انتجرال كي يبدا البورن، كي يبدا بليتو الانترفال بورني والا انترفال نون بورني. شنو معناها انترفال بورني، شنو معناها انترفال ان بورني، هذا كله تو نشوفوه في البارتي نتاع بريميتيف اي الانتجرال، خاطر هما دو بارتي بريسك يقربوا لبعضهم برشا ومربوطين ببعضهم برشا. في الاخر بالكل زاد باش نشوفوا une partie très intéressante اللي هي le développement limité. Bon, باش نشوفوا شنو هما les fonctions وشنو le développement limité بالضبط à quoi ça sert وعلاش نعملوا في développement limité au voisinage de plus infini parfois ولا au voisinage de zéro. ونشوفوا les différentes formes des fonctions. وباش نعطيكم قاعدة، هذه البارتي جينيرالمون باش تحفظ القاعدة وتصبها صبا، مي ثم مشكل عند الاتيديون كونه لكان يغيبوا عليه لي فورميل دو باز نتاع المات اللي قريناهم في لي زاني دو باز 7 اساسي والثامنة اساسي والتاسع اساسي، راهو باش يوحل في الديفلوبمون ليميتي مالغري تلقاه حافظ القاعدة، مي فما ان كالكيل باش يصير وسط الديفلوبمون ليميتي، لكن يبدا ماهوش فاهم والا عارف كيفاش يعمل الكالكيل باش يوحل في الديفلوبمون ليميتي. هذاك علاش برشا دي زيتيديون يقول لك انا نفهم انا البارتي نتاع الديفلوبمون ليميتي، مي وقت نجي نحسب نلقى روحي ضايع ما نوصلش للريزلتا اللي نحب عليها. واضح؟ به هذه هي البارتي الاولى نتاع الاناليز، وان شاء الله من بعد ثم بارتي ثانيه باش جينيرالمون انا ديما نسمي فيها بارتي نتاع البوان كريتيك. هذه باش نشوفوا les fonctions à deux variables avec x et y, et on cherche les points critiques de cette fonction. En bas les points critiques, باش نشوفوا comment montrer une fonction dans ce point critique là باش نعرفوا الناتير نتاعها و est-ce qu'il admet un extrémum في البوان هذاك. داكوردو؟ كما قلنا في لي بوان كريتيك باش نشوفوا فيها notion de la matrice hessienne. علاش on doit plutôt reproduire une matrice سموها matrice hessienne، وعلاش بالضبط كيف باش نشوفوا la notion ولا le terme de ولا l'utilité du Lagrangien في les points critiques. هذا كله ان شاء الله c'est une partie très intéressante ديما تجي في les examens، هي البارتي اللي فيها اكثر نوت. دونك ان شاء الله بالتوفيق للناس الكل، وان شاء الله تتابعونا كالعاده. نستناو ديما منكم لي كومنتير تحت الفيديو في اليوتيوب والا على زاد كلاس روم كيك سوا في الانستغرام والا في الفيسبوك. n'hésitez pas de poser votre question، عطيونا حتى لو ريمارك نتاعكم. كيف نحب بارطاجيو برشا لي فيديو هذوما، خاطر فما دي زيتيديون مستحقين ليزيبيزود هذوما سيرتو نتاع النوت اناليز. كان عجبكم لي فيديو لايكيوهم وما تنساوش تعملوا ابوني باش ما يفوتكم حتى شيء في لي فيديو. داكوردو؟ نشوفكم ان شاء الله في الابيزود الاولى باش نخصوها ان شاء الله في الدومين دو ديفينيسيون. اول حاجه باش نشوفوا ليتيد بليتو لي فونكسيون، شنو مش معناها ان فونكسيون وشنو هما لي ديفيرون فورم دين فونكسيون، وكل واحده منهم باش نشوفوا الدومين ديفينيسيون نتاعها. الى اللقاء، نشوفكم ان شاء الله في الابيزود الجاي. باي باي.